السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن في حالة أنه رفضت لنا التأشيرة ماذا يجب علينا فعله ما بعد رفض الفيزا. هنا سوف نتطرق إلى نقاط مهمة، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للتساؤل المطروح من طرفكم عن ماذا يجب علينا فعله في حالة رفضت لنا الفيزا، أولا هنا سوف نؤكد على أنواع تأشيرات الدخول إلى أمريكا، وسبق أن وضحت هذا ولا بأس أن أوضح لكم من جديد بالمختصر المفيد. بالنسبة لتأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة فهي مختلفة، ومن بينها فيزا الهجرة التي تخول للحاصل عليها عند دخوله إلى أمريكا أن يتحصل على الإقامة الدائمة أو ما يسمى بالجرين كارد، ومن بعد ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية. وهناك تأشيرة دخول أخرى نسميها بتأشيرة لغير الهجرة، ولا تخول للحاصل عليها عند دخوله إلى أمريكا الإقامة الدائمة، بل يجب عليه في الوقت القانوني الذي هو محدد. مثلا سوف نقرب لكم المسافة. فيزا السياحة لا تخول للحاصل عليها وعندما يدخل بها إلى الولايات المتحدة أن يمكث أو يقيم إقامة دائمة بالولايات المتحدة، بل يجب عليه أن يعود لبلده الأم في أقل من 6 أشهر، ويجب عليه العودة بالطبع بدون أنه يخرق هذا القانون الموضوع في فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع اللائحة طويلة فيما يتعلق بفيزا لغير الهجرة. وبعدما وضحنا لكم النقاط الأولى على كل نوع من فيزا هجرة أو لغير الهجرة، ننتقل إلى المقدمين على كل نوع من هذه التأشيرات. ومثلا هذا المقدم على كل نوع وصل إلى الإجراءات الأخيرة، أي الفصل والحسم يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. وفي الوقت الذي سوف يدلي المعني بالأمر ملفه سواء لدى القنصل أو ضابط الهجرة، هنا في هذه اللحظة الحاسمة سوف يوضح لنا ملف المعني بالأمر هل هو مكتمل، هل هو خالي من التزوير في الوثائق، هل هناك وثائق ناقصة، هل هناك وثائق تطرح الشكوك، هل الملف المتعلق بالشخص المعني بالأمر ملفه الطبي خالي من الأمراض الممنوعة من الدخول إلى أمريكا، هل السجل العدلي أو الجنائي نظيف. في حالة وجدوا بأن الملف تتوفر فيه جميع الشروط والمؤهلات مكتملة، ففي هذه الحالة قد تتم الإجراءات بخير وسلام. وبالطبع هناك طرح للأسئلة التي تعطي توضيح مهم عن صاحب الملف، هل هو يستحق الحصول على الفيزا بنعم أم لا. وفي حالة أنه اتضح بأنه صاحب الملف ملفه أو شخصيته تثير الشكوك على مختلف الأصعدة في ملفه، هنا يستدعي من القنصل أو ضابط الهجرة رفض الفيزا له بدون نقاش، لأنه القانون المتعلق بكل فئة من أنواع التأشيرات يتطلب أن نجد الملف ليس به شبهات، وكذلك المعني بالأمر تتوفر فيه المؤهلات. وعند الرفض سوف يطرح التساؤل لماذا رفضت لي الفيزا. هنا سوف نجيب رفض الفيزا له أسبابه متعددة وذكرناها لكم قبل قليل. في حالة وجدنا واحدة من الأسباب فممكن أنها تشكل علينا مشكل في عدم الحصول على الفيزا. بالطبع سوف ترفض الفيزا للمعني بالأمر، وسوف يطرح التساؤل في حالة أنه تبين بأنه المعني بالمقابلة رفضت له الفيزا ويريد التقديم عليها من جديد. هنا ممكن التقديم عليها من جديد، ولكن في حالات استثنائية كالذي مثلا لديه مشكل في عدم المؤهلات التي هي مشروطة عليه في ملفه. كذلك هناك بعض الإثباتات كدعم مالي أو إلى غير ذلك.
وكذلك سوف نجد بعض الأشياء هي منعدمة في الملف. هنا ممكن هذه الأشياء تصحيحها من بعد. هنا نؤكد ما بعد رفض الفيزا لنا ممكن الاشتغال على التقديم عليها من جديد. في هذه الحالة على المعني بالأمر أن يقدم ملفه من جديد شرط أن يصحح كل ما هو مطلوب منه في الفيزا التي قدم عليها سابقا. وللتأكيد الذي ظهر ملفه يوم المقابلة به تزوير أو تدليس في الوثائق فهذا غير مقبول لكي يقدم على الفيزا من جديد، لنؤكد على هذا. وللتوضيح لأنه هذا يسمى خرق قانون الهجرة، وهذا التزوير في الملف هو غير مقبول. ورغم أن المعني بالرفض يقول في نفسه بأنه سأقدم على الفيزا من جديد وأتحايل على ضابط الهجرة أو القنصل يعني يوم الموعد والمقابلة، هنا يجب أن تضعوا في الحسبان كل من هو مر بإجراءات المقابلة سابقا ورفضت له الفيزا فاسمه يظل معروفا مسجلا لدى السفارة الأمريكية وسوف يتضح لهم هذا من جديد. لهذا نؤكد لا داعي للتلاعب في هذه الأشياء التي ممكن أن تقع فيها أمام يعني الأمر الواقع، وممكن للسفارة الأمريكية تأخذ إجراءات قانونية ضدكم لأنه سبق أنه تساهلوا معكم برفض الفيزا رغم أنهم وجدوا أن هناك تدليس وتزوير، لأن هناك تزوير بالطبع. أما في المرة يعني الجديدة التي تريدون فيها التحايل والتقديم من جديد بوثائق مزورة إلى غير ذلك فهذا سوف يشكل عليكم مشكل. وبالطبع سبق أن وضحنا بأن السفارة الأمريكية ممكن أنها سوف تستدعي أو سوف تقوم بإجراء قانوني ضدكم لأنكم قمتم بالتلاعب والتحايل على قانون هجرة أو قانون طلب فيزا لغير الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن كل من هو يريد التلاعب من جديد وفي حالة أنه اتضح هذا فممكن أنه المعني بملفه يحال إلى القانون بحكم التلاعب وتضييع الوقت الذي هو يحسب كعمل لدى السفارة الأمريكية، وبالطبع يعتبر إزعاجا لعمل السفارة الأمريكية ولموظفيها وتعطيلا للمواعيد والمقابلات التي وقتها منظم على اختلاف فئات التأشيرات التي هي مستقبلة من طرف السفارة الأمريكية بتاريخها. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وأما في حالة أن هناك بعض الأخطاء أو أوراق ناقصة وسببت لكم الرفض في الأول ممكن تقديم الملف من جديد، ليس هناك من مشكل للحصول على الفيزا من جديد ويخول لكم القانون هذا. وكذلك بالنسبة للذين سجلهم الجنائي أو العدلي به مشكل وسبب لهم الرفض يعني سابقا عند تقديم سواء لفيزا هجرة أو لغير الهجرة ويريد أن يقدم من جديد، بالطبع سبق أن رفضت له الفيزا، هنا لازم أننا نجد سجله الجنائي أو العدلي قد رد له الاعتبار بالطبع من طرف المحكمة ببلده الأم. هذا ممكن أنه يقدم على الفيزا من جديد لكي يتحصل عليها، ليس هناك من مشكل. أما في حالة أن السجل العدلي أو الجنائي لا زال فيه المشكل بالطبع رغم أن هذا الشخص سوف يقدم من جديد سوف ترفض له التأشيرة. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ننتقل في حالة أردنا التقديم من جديد نصحح كل ما هو ممكن ولا نقع في الأخطاء الأولى التي سبقت أنها تسببت لنا في عدم الحصول على الفيزا. وبالنسبة للمقدمين على فيزا الهجرة ورفضت لهم التأشيرة سابقا ممكن أن تكلفوا محامي هجرة للاشتغال ومتابعة الملف المقدم كمعاملة من جديد، وممكن أنه تتم الإجراءات بخير مستقبلا للحصول على الفيزا بدون عرقلة بدون مشكل. وممكن إن شاء الله سوف يعني تتضح يعني أسباب رفض الفيزا لكم كفيزا هجرة. بالطبع هذا سوف يشتغل عليه محامي هجرة وممكن تصحيح مكامن الخطأ وسوف تتحصلوا
على الفيزا بدون الوقوع في رفض الفيزا لكم من جديد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وبالنسبة للذين مقدمون على فيزا لغير الهجرة، هنا أنتم المعنيون بتصحيح ما يمكن تصحيحه. هنا نقصد بأن تقديم ملف يعني فيزا لغير الهجرة بالطبع نقدم عليه خارج الولايات المتحدة الأمريكية. لازم أننا نقوم بتقديم الملف مكتمل خالي من جميع الشوائب والشبهات، ولازم كذلك أن تقوموا بدعم يعني ملفكم بجميع الإثباتات التي سوف تخول لكم الحصول على الفيزا من جديد بالطبع، رغم أنها رفضت لكم في الإجراءات السابقة لدى السفارة الأمريكية. وللتأكيد بالنسبة للإخوة الذين هم رفضت لهم الفيزا سابقا، سواء مقدمون على فيزا للهجرة أو لغير الهجرة، هنا لازم أن تعرفوا ما لكم وما عليكم. في حالة أنكم عرفتم ما لكم وما عليكم إن شاء الله من أخطاء إلى غير ذلك تسببت لكم في الرفض سابقا، فممكن مستقبلا تشتغلوا على ملفاتكم بضوابط، وممكن أنكم سوف تتحصلوا على الفيزا بدون مشكل. وقانون الهجرة أو القانون الذي يتعلق بفيزا لغير الهجرة يخول لكم هذا شرط تصحيح مكامن الخطأ التي تتعلق بالملف الذي سبق أنه رفض لكم، وبالطبع لن تتحصلوا سابقا أو لم تتحصلوا سابقا على الفيزا. هناك تساؤل قد يطرح: من هم المسموح لهم بالتقديم على الفيزا من جديد في حالة رفضت لهم سابقا؟ إذا هنا لازم أن نشتغل على طلب التأشيرة من جديد. ليس هناك من مشكل، ولكن لازم أن تتوفر فيكم يعني الشروط يعني مكتملة. فإن توفرت الشروط مكتملة فممكن أننا نقدم عليها بأريحية للحصول عليها، رغم أنها رفضت لنا سابقا بدون خوف بدون قلق. أما الذين رفضت لهم التأشيرة بالطبع سابقا ويعني وقعوا في المحظور وهناك تزوير للأوراق، السجل الجنائي به مشكل إلى غير ذلك، فهنا ننصح لا داعي لتضييع الوقت، لأنه سوف تقع في المحظور بالطبع من جديد، وسوف ترفض لكم الفيزا. وسبق أن وضحت لكم هذا في بداية الفيديو. إذا هناك من ممكن أنه يقدم عليها من جديد ليس بالمشكل وسوف يتحصل على الفيزا رغم أنه رفضت له سابقا، وهناك بالطبع يعني إخوة وأخوات الذين سبق أن رفضت لهم التأشيرة لا يسمح لهم بالتقديم عليها من جديد، لأنها سوف ترفض لهم بالطبع من جديد. وهذا عائد للمشكل الذي سوف نجده في ملفهم. ممكن أنهم لديهم تزوير إلى غير ذلك، وممكن أنهم سوف يقعوا في التزوير من جديد، مما أنه سوف يستدعي سواء من القنصل أو ضابط الهجرة يرفض لهم التأشيرة من جديد. وللتأكيد كل من رفضت له التأشيرة فرسوم هذه التأشيرة لا تسترد، وهذا قانون يشتغل عليه سواء فيما يتعلق بفيزا الهجرة وفيزا لغير الهجرة، وهذا واضح. ويجب الاشتغال على إجراءات جديدة ما بعد رفض الفيزا في حالة أنه رفضت لكم، وبالطبع وضحنا لكم عن كيفية الاشتغال عليها بضوابط لكي تتحصلوا عليها مستقبلا بدون مشكل بدون الوقوع في المحظور. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأتمنى للجميع التوفيق في مسار
هجرتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الإخوة الذين هم مقدمون على فيزا لغير الهجرة سواء سياحة دراسة إلى غير ذلك. وأشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.